أهلا بيكم في دروس الأحياء للصف الثالث ثانوي لغات. Today's lecture will continue our discussion of immunity in human beings. So let's begin. Antibodies. Antibodies. They act on on antigens present on the cell wall of the bacteria or the pathologic organism. Receptors on the surface of beta lymphocyte or B lymphocytes, recognize and join with antigens on the surface of bacterial cells. Antibodies are specific proteins known as immunoglobulins. في 4 أنواع of immunoglobulins، 5 أنواع في اختصار بكلمة ماجد أو مجدي. immunoglobulin G, immunoglobulin M, immunoglobulin D, immunoglobulin E, immunoglobulin A. وكل immunoglobulin على فكرة ليه المكان اللي هو مختص بيه. يعني في immunoglobulin بتاع mucous membranes، في immunoglobulin اللي هو all over the body كده يعني. Antibodies and complements adhere with bacteria cells to offer them to other white blood cells to engulf them. يعني اللي هو الالتصاق بين الانتي بودي and the complement، واخدنا الكومبلمنت قبل كده. ده بيساعد في انه present الباثوجين and للوايت blood cells علشان تقدر to engulf them. Okay, B lymphocytes, the B lymphocytes can invade the antigen on the surface of microorganisms and the other foreign molecules by producing antibodies. فالانتيبوديز بتشتغل على الانتيجنز، بتبقى complemented by اللي هو اسمه الكومبلمنت، and باتحادها مع الكومبلمنت بتبقى تقدر تقدم الباثوجين للوايت بي سيز علشان تقدر to engulf them. وإن البي lymphocytes can invade the antigen on the surface of microorganisms. Shape and structure of the antibody، وده انتوا required انكم تعرفوا ازاي ترسموا antibody، ازاي تحفظوا اجزائه وترسموا الانتيبودي. antibodies زي ما قلنا proteins بيسموها immunoglobulins. They are produced by the B lymphocytes, produced by antibody secreting cells اسمهم B اللي هو البي lymphocytes يعني. وعبارة عن sequence of amino acids مكونة polypeptide chains، 2 heavy chains أو long chains و2 light chains أو short chains زي ما انتوا شايفين كده. ادي chain، long chain، short chain connected مع بعض عن طريق disulfide bonds. ما تنساش ترسم disulfide bonds between chains. وما تنساش ترسم كمان site for complement binding. مش قلنا الكومبلمنت بيتحد مع الانتي بودي علشان يساعده في الفانكشن بتاعته؟ ما تنساش ترسم السايت فور كومبلمنت بايندينج اللي هو موجود على اللونج تشينز زي ما انتوا شايفين كده. دلوقتي التيبس بتاعت اللونج والشورت تشينز زي ما انتوا شايفين كده هنا اللي بالاصفر ده، دول اسمهم variable regions. ليه؟ لان دول اللي هيتعاملوا مع الانتيجين، دول بيتغير شكلهم according تبع تغيير شكل الانتيجين، فبيسموهم variable regions يعني متعددة يعني. بقية الانتي بودي اللي هو بقية اللونج تشين والشورت تشين بيسموه constant regions يعني الريجنز الثابتة. فإذا
اللي هي الكونستانت ريجن دي اللي هي مشتركه بين كل الانتي بوديز، يعني كل الانتي بوديز فيها الجزء ده. فاذا لما تيجي ترسم الانتي بودي او تشرح تركيب الانتي بودي تكتب 2 long chains، 2 short chains او light chains، ودول heavy chains connected مع بعض عن طريق disulfide bonds. ما تنساش ترسم الكومبلمنت بايندينج سايد على الهيفي تشين. ما تنساش تسمي ده الفاريبل ريجن وبقيه الانتي بودي الكونستانت ريجن اللي هو مشترك في كل الانتي بوديز. قلنا كل انتي بودي ليه 2 identical antigen binding site دي according to the shape of the antigen and البايندينج ده كأنه القفل والمفتاح lock and key mechanism، يعني شكل الفاريبل سايت بيبقى على شكل انتيجين معين بالظبط، وبيقدر بعد كده انه يتحد معاه زي ما انتم شايفين هنا. اوكي، لما يتحد مع الانتيجين بيتكون حاجه اسمها انتيجين انتي بودي كومبلكس. انتيجين انتي بودي كومبلكس. قلنا ان في الفاريبل ريجن والكونستانت ريجن and the specificity of the antibody is determined by the conformation of amino acids. السيكونس بتاعت الامينو اسيدز يعني والتايبس بتاعت الامينو اسيدز اللي موجوده فيه فين بقى at the antigen binding site. احنا كل همنا الفاريبل ريجن ده لانه هو ده من غيره مش هيقدر الانتي بودي انه يتحد مع سبيسيفيك انتيجين. فايه اللي بيحصل هنا عشان يبقى اسمه فاريبل؟ يعني ان بيبقى فيه تغيير في الكونفورميشن اوف امينو اسيدز، السيكونس التتابع يعني والتايبس والشيب اوكي والموليكولار ويت. ده بالنسبه لتركيب الانتي بودي. mechanism بقى of action of antibody. They stop the action of antigens by using one of the following mechanisms. ليهم كذا ميكانيزم علشان يوقفوا الاكشن بتاع الانتيجين. ايه اول ميكانيزم؟ neutralization، انه يعادل الفيروس، يعني يعادل الاورجانيزم او انه يقلل من الاكتيفيتي بتاعته، يلغي الاكتيفيتي بتاعته. فهمتوا يعني ايه neutralization؟ ده بيبقى done when the antibodies bind to the outer coats of the virus. لما الانتي بودي binds with the outer coats of the virus الفيروس بعد كده مش هيقدر انه adhere للممبرين of the host cells. اوكي، وكمان لما binding للاوتر coats of the virus مش هيخلي النيوكليك اسيد of the virus يطلع منه علشان يأثر على الهوست سيل. فكده بالطريقه دي بيعادلوا. فتاني انه ايه اللي بيحصل؟ انه neutralize the virus ازاي بقى؟ انه binds to the outer coats of the virus. ده بينتج عنه حاجتين، ان البايندينج ده بيمنع التصاق الفيروس بالهوست سيلز. تاني حاجه ان بيمنع الريليس of nucleic acid of the virus inside the host cell، وبالتالي ما يقدرش يأثر على الهوست سيل. دي عملية النيوتراليزيشن. اوكي. Another mechanism is agglutination, clumping يعني او التجلط يعني. Such mechanism you can see very well marked in immunoglobulin M molecule, which is the large molecule, largest of the immunoglobulins actually. ليه many antigen binding sites زي ما انتم شايفين كده. ليه many antigen binding sites which enables them to bind to more than one microbe or antigen. لما يحصل انه binds مع more than one microbe or antigen بيحصل clumping، يعني بالبلدي كده تكلكع، كتلة، تكوين كتلة يعني. clumping of microbes. وده بيعمل فيهم ايه؟ بيخليهم weaker and liable to be engulfed by phagocytes. يبقى الميكانيزم الثاني
اللي هو عملية الاجلوتينيشن او الكلامبينج، ونقدر نشوفها واضحة قوي في immunoglobulin M اللي هو different عن باقي ايه، انه large molecule وانه ليه different antigen binding sites. ايه الميكانيزم اخر اللي هو البريسيبيتيشن، الترسيب يعني. دي بيحصل مع soluble antigens. من فضلكم مهم جدا الكلام ده. ده بيحصل مع soluble antigens، انك ببساطه بتحولها لايه، insoluble antigen antibody complex. فالsoluble اللي كان soluble تمام ويقدر يأثر على السيلز بقى insoluble antigen antibody complex. ده وده بيخليه سهل انه يبقى engulfed by phagocytes. تمام، دي عملية البريسيبيتيشن. ايه تاني؟ اللايسز، انك تحلله بقى، ان البايندينج between antibodies and antigens activates proteins and enzymes called complements. علشان تعمل ايه complements دي؟ to lyse the coats of the antigens and dissolve their content. دي عملية اللايسز. تمام؟ فاللايسز هو ايه تاني؟ ان البايندينج between antibodies and antigens activates specific proteins and enzymes اللي هم الكومبلمنتس. ده بيعمل ايه؟ ده lyse the coats يعني يحلل الغلاف الخارجي of the antigen and dissolve their content. وبعد كده طبعا تبقى سهلة انها تبقى engulfed by phagocytes. ايه تاني mechanism of action of antibodies؟ antitoxins. Antibodies bind to toxins to form complexes of antibodies and toxins. Complexes D activate the complements to react with them in a chain reaction. يعني بيفضل شغال الرياكشن ده which leads finally to detoxifying them وانهم بيبقوا سهل انهم يبقوا engulfed by the phagocytes. يبقى انتي توكسينز ده ميكانيزم تاني، ان الانتي بودي بايند تو توكسينز علشان دي عمليه الديتوكسيفيكيشن، يعني زي ما انتم شايفين هنا توكسين انتي بودي ده سيل، ان التوكسين بقى متحد مع الانتي بودي والسيل زي ما هي سليمه، مش زي الحاله الاولانيه هنا ان التوكسين اثر على السيل. ده كان الميكانيزمز of action of antibodies. The immune system mechanism in man, there are two systems of immunity in man. واحدة طبيعية innate immunity يعني موجودة built in، موجودة في جسم الإنسان، ودي تبقى non-specific عامة يعني لكل المايكرو لأي الباثوجينز لكل المايكرو organisms اللي invades the body. وفي acquired immunity ودي تبقى specific لما بيحصل invasion of a microorganism، عشان كده بيسموها adaptive متأقلمة يعني مع الانفكشن اللي حصل. التو systems دول بيكملوا بعض و activate each other to help the body to deal successfully with the pathogens. نتكلم الأول عن الناتشرال immunity. دي group of defense mechanisms non-specific مش against يعني specific type of microbes، وممكن تقسمهم ل two lines of defense، الخط الدفاع الأول وخط الدفاع الثاني. The first line of defense, the second line of defense. طبعا تتوقع الخط الدفاع الاول ده ايه؟ على سطح البادي وفي اي تجويف جوه البادي معرض للخارج، مش كده زي الاستومك مثلا. تعال نشوف الفيرست لاين اوف ديفense. هي عباره عن الناتشرال باريرز اللي موجوده زي السكين، الميوكس، التيرز، السويت، الهيدروكلوريك اسيد اوف ذا ستومك. دي بيمنعوا اهم فانكشن بتاعتهم انهم بيمنعوا الباثوجينز انها to enter the body. مثلا في حالة السكين في طبقة الكيراتين tough horny layer on the top، دي بتمنع organisms كتير انها
penetrate the skin or pass through it. وكمان السويت جلاندز اللي موجودة في السكين افرازها can kill most of the microbes because of the الملوحة بتاعتها salinity of the sweat secretion. يبقى السكين ازاي بيحمي نفسه؟ بطبقة الكيراتين اللي هي الهورني لاير، وكمان بالسويت. ايه تاني؟ تقدر تقول ان السكين برضو بيحمي نفسه في الاير، انه بدل ما يسكريت سويت بيسكريت سيرمين او الاير واكس، الشمع اللي موجود في الودن ده بيمنع مايكرو اورجانيزمز انها تدخل الاير. ايه تاني؟ الدموع the tears. دي برضو protects the eye from the microbes because it contains enzymes which lyses the microbes. يبقى التيرز بتحمي العينين وفيها enzymes تقدر to lyse the microbes. ايه تاني؟ mucus in the respiratory tract. الميوكس of the respiratory tract بيلزق فيه الميكروبس، وبواسطة البابيلا الموجودة، البابيلاري action of the cilia، sorry مش البابيلا، السيليا اللي موجودة في respiratory tract بتدفع الميوكس ده بالميكروبس اللي فيه لبره. تمام؟ expelled to the outside of the body. ايه تاني؟ السلايفا، اللعاب، ده برضو فيه substances that kill microbes in addition to enzymes that can dissolve الميكروبس. تمام؟ اللعاب. ايه تاني؟ الاسيدك gastric juice، دي acidic media very acidic بتوصل 2 pH، يعني very acidic، ودي تقدر to kill many organisms موجودة مع الفود. طيب الاورجانيزم نجح انه يتخطى خط الدفاع الاول، يعني نجح انه to invade the body. ايه بقى اللي هيتصدى له؟ خط الدفاع الثاني. خط الدفاع الثاني ده بيشتغل في حالة لما الاورجانيزم يقدر انه to overcome خط الدفاع الاول، هو the first line of defense. والميكانيزم بتاع خط الدفاع الثاني ده internal، داخلي كله، مش على السطح زي ما كان خط الدفاع الاول. ايه بقى الهول مارك of this defense mechanism اللي هو second line of defense، اللي هو الانفلاميشن، الالتهاب. تمام؟ خدوا بالكم الالتهاب ده نوع من مقاومة الجسم لأي باثوجين دخل الجسم. تمام؟ وانت عارفين طبعا لما حتة بتلتهب يعني بتحمر وبتورم وبيبقى فيها بين. هنشوف ايه سبب كل ده. اوكي؟ ايه بقى الانفلاماتوري ريسبونس؟ دي نون سبيسيفيك ديفense ميكانيزم بتحصل في الاريا اوف انجري او الاريا اللي هي invaded by pathogen. في changes بتحصل في الاريا اوف انجري، من ضمنها ان البلاد فيسلز دايليت، عشان كده الاحمرار اللي موجود dilate to the maximum limit، وبعدين في secretion of large quantities of inflammation substances زي الهستامين مثلا، ده اللي بيخليك تهرش مثلا في مكان الالتهاب، that are secreted by specific cells. الهستامينز دي اللي هي الماس cells and basophils. basophils and mast cells أول ما تلاقي site of injury release الهستامينز اللي فيها علشان further dilation of blood vessels في الاماكن في مكان الانجري، في مكان الريسبونس. الهستامين والسبستانسز اللي هي increase permeability of the arterioles and capillaries
لما يحصل انها increase the permeability of the arterioles and capillaries، يعني الكابيلاريز بيطلع منها اللي كان جواها اللي هو مكونات البلد، فبيحصل ايه؟ swelling بلازما مثلا to leak outside the blood vessel، فبيحصل swelling تورم يعني. ايه تاني؟ ان بتسمح بالpassage of chemicals that kill and dissolve the bacteria موجودة في مكان الانجري. ايه تاني؟ ان لما بيزيد البيرمابيليتي بيحصل ان الوايت بلاد سيلز بتقدر تطلع علشان to fight and kill the foreign bodies and microbes. والحرب اللي بتحصل دي بين الوايت بلاد سيلز والميكروب الناتج عنها هو الصديد. تمام؟ واعرفوا كده ان الصديد بيفضل يدور على اي حتة ضعيفة في الجسم عشان يطلع منها، اللي هو الدمل يعني. تمام؟ ايه تاني موجود في الانفلاماتوري ريسبونس؟ الانترفيرنس and natural killer cells زي components of the second line of defense. يبقى من فضلكم فاكرين الفيرست لاين اوف ديفense الباريرز اللي موجوده، والسكند لاين اوف ديفense اللي هو الانفلاماتوري رياكشن اللي بيحصل، وايه الكومبوننتس اوف ذس رياكشن. ان الماست سيلز والبيسوفيلز secrete their histamines، بيبقى فيه further dilation of blood vessels، فلما بيحصل further dilation of blood vessels increase permeability. increase permeability يعني اللي في الموجود في البلاد فيسلز بيقدر يطلع لبره ويواجه الباثوجين. ايه اللي يطلع لبره؟ الوايت بلاد سيلز تطلع لبره، كيميكالز تطلع لبره علشان تقابل الباثوجين اللي موجود ده. Okay, this concludes our lecture today. I hope you got the maximum benefit from this lecture, and thank you very much for watching.